السلام عليكم، مرحبا، كيفكن؟ اليوم أنا سعيد كتير على ما يبدو، يعني اليوم جايكم بقصة جديدة كتير مهمة بدي إياكم تشوفوها. أول حكم النحلاوي معكم بكل مكان. القصة الحلوة الجديدة اليوم إنه بعض الشباب الأردنية اللي عم يحكوا على السوريين وعلى البنات السوريين وعم يحكوا إنه عندهم شرف، وعم يعلقوا لي بعض التعليقات على فيديوهاتي إنه هن عندهم شرف. طيب أنا ما رح أعطيكم نموذج صغير حلو، خود. استنى بس. طيب يلا يلا تلعب بلوزتك يا دودو، خلص ان شاء الله. ايه روح على بس خاطري ما بسكر. ولا عيب عليك. يلا صور. لا صورة عادية، صورة عادية. بدنا نوقف الفيديو.